السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الخوت، لاباس؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ في تجربة واحدة أخرى على السيارة الصغيرة، كيفاش تقلبها حتى هي. كالعادة يعني كترجع للور، كتضرب على دوك الحريف، راه غادي مع البوانيات وال signal وكذا. كتشوف، كتسرع عينك مع الطوموبيل بحيث ما كتشوف لا عوجية لا ضرب لا والو. كتشوف تسرح مع داك الخط، راه غادي دابا من ال signal حتى البوانيات بجوج شادهم. هذاك راه مهم، هذاك الحرف تبقى تركزوا عليه. من بعد كتحل الباب باب، كدور على البيبان كامل. الباب الاول كتشوف هذا الحرف غادي، كتضرب على ديك البلاصة كاملة واش مصبوغه ولا لا. اللي كيعرف في الصباغه راه غيفهم، اللي ما كيعرفش يتبع غير هذا الحرف. هاد الحروف هادو راه صعيب التدريسه وبسهوله. هذاك الحرف كتحيد هاد الجليده، الا قدرتي تحيدها كيبان لك واحد ال pointage، راه واحد الدويورات. هذاك ال pointage راه ديال l'amiso، كيفاش كيلاقيو الطوله التحتانيه مع الطولة الفوقانيه. هذاك pointage عادي ديال l'amiso. الا قدرتي تحيد ديك الجليده وتطمئن هذاك ال joint وتشوف شنو تحتو مزيان، حيت بعد الخطرة ما كيعرفش يصاوبها. مثلا واحد عادي ما يقدرش يصاوب هذاك ال pointage حيت ديال الروبو هذاك. كذلك الباب اللوراني، كتشوف عاوتاني هاد البلاصة كاملة كتسمى les entrées، واش مصبوغه ولا لا. الا كانت مصبوغه كتدخل الشك، ما كانتش مصبوغه راه مزيان، كتبع هذاك الحرف. دابا ملي كيتحلوا البيبان بجوج كتبان لك هاد ال partie هادي راه هي الطوموبيل. هادي راه مهمة حتى هي، ضرب عليها. الا شفتي شي حاجة ماشي تلهي، شي حكان، شي moulage، شي حاجه، رجع للور. عندنا كذا اللي درناه في هذا الباب الاول والثاني كنديرو على كاع البيبان. تقدر تشوف هاد ال pointage هذا راه soudure ديال الروبو هذا. صافي، حنا كنطمئنوا بلي هاد les entrées ما فيهمش ضربه، ما فيهم حتى حاجه. هاد البيبان بجوج، هاد الجهة ان شاء الله نقدر نقول لكم بان راه سليمه، ما واكلاش ضربه خايبة هنايا كاع، فهمت؟ هذاك الحريف اللي قلت لكم قبيلة راه هو هذاك، كتبعد من الطوموبيل وكتشدو. كنجيو عاوتاني للور، ال coffre، كتبع نفس الشيء. هادوك اللي كتحل كتضرب على دوك les entrées ودوك الحريف هذاك، كتبعو عاوتاني بعينك وكتشوف، كتقلب ال capot من ال coffre من برا ومن داخل. هذاك ال pointage حتى هنا في ال coffre راه كاين شي، كتطلع عليه مزيان. هذاك راه في الغالب الروبو هو اللي يديرو، ما ديروش بنادم عادي. شي كتبع هاد الحريفات كامل داخل ديال هادي، هذاك الحرف كما قلت لك قبيلة. حتى هادي الا قدرتي تحيد ال joint وتطل يكون احسن. ها انا عارف بزاف ديال البياعه والشرايه، الله يهدي اللي ما خلق، ما يبغيوش البنادم يتفهم في هاد الفيديو هكا ويتفقهوا بنادم. طبعا الا من رحم الله، والا احنا الحمد لله ما كنشكو حتى في واحد، وكل شيء فيه الخير ان شاء الله. هاد ال joint هذاك ال soudure راه بحال ديال الزفت، هذاك تا هو d'origine. هذا ملي تلقى هذا ما تخافش منه. هاد الزفت هذا كيكون ديال l'amiso، هكا l'amiso كتصنع الطوموبيل كيديروا لها هذيك، هذاك d'origine ما تخافش منه. التقيبات باش كيمشي الماء لا طاح شي ما تما ولا هذا كيمشي، ولكن هذه راه مزيانه. حتى هنا اللور الحمد لله سليمة الطوموبيل، ما كاين لا ضربه لا والو. اللي يفهم راه يفهمني، هنا ما كاين لا ضرب لا والو. هاد كيما قلت لكم هاد الزفت هذا بحال الزفت، هو راه d'origine كيديروه تماك تحت ال coussin تحت ال secours. نفس الشيء اللي درنا في الباب الاخر كنديرو في هاد الباب. عندنا 4 د البيبان كيتقلبوا بنفس الطريقة. النميره اللي وصيتك عليها، النمرة حتى هي تضرب عليها، هادي راه مهمة، هادي كنسميوها البيسرينه. هادي في الغالب كتسحقها الصمطه، ملي كتنزل كتنسى الصمطه، كتسد الباب كتسحقها الصمطه، كترد معاها البال. ولا من الاحسن دير لها سكوتش كبير تغطيها، لان مهمة هذيك تبقى محفوظة. كنجيو لقدام عاوتاني كنحلو ال capot، كنضرب على ال capot هكا، هذاك ال soudure ديال l'amiso راه شتيه capot يعني ما مضروبش الحمد لله سليم هكايا. ملي تشوف هذاك ال soudure، هذيك ال partie هكا راه سليم الحمد لله، ما فيه لا ضربه لا والو. هذا الداخل ديال ال capot. ملي كطمئن ال capot راه طمأنت. شوفوا لتحت عاوتاني، انا غنوريكم دوك الشاصيات والحوتات وداكشي. انا اختاريت هاد الطوموبيل بالضبط لان كيبان فيها هذيك الحوته اللي بغيت نوريكم، كتبان في هاد الطوموبيل واضحة، هاي باينة شي راه واصله حتى لهنا حتى لعند ال pare-chocs. وغادا حتى لل coffre، شتي غادا حتى لل coffre، واصله حتى لهنايا. هادي الحمد لله ما فيها لا ضربه لا والو. ال pointage ديال la maison، هذاك ال soudure ديال la maison كيكون بهذيك الطريقه، يعني معمر مزيان. ديك هي الخياطه، كنقولوا خياطة ديال la maison هذيك. شي كتضرب عليها، كتبقى تابعها بعينك، تحاول تشوف ال maximum. هي بصح مدرقه، وتحت ال batterie الاخرى، الجهة الاخرى مدرقه اكثر، ولكن كتحاول تشوف ال maximum. اللي بان لك شي عيب، شي جرحه، شي soudure، رجع بحالك. هذه ديال ال batterie مدرقه، الا قدرتي تحيد ال batterie وتشوف تحت ال batterie هنا يكون احسن، ولكن راه من تما تقدر تضرب عليها. اللي كيعرف يقلب راه من تما غتطلع على هذيك، غتبان لك باللي سليمه، ما فيها لا ضربه لا والو. لان معقدة باش ترجع كما كانت صعيبه، وباش تصبغها وصباغه ما عمرك تطلع بحال هذيك الصباغه ديال التحت، هذيك كتكون mat ماشي métallisée. ماشي المهم كتضرب على ال maximum، كتشوف اللي قدرتي تشوفو شوف، هبط لتحت، طل فوق، قلب منا قلب منا. المهم انك تطمئن ان السيارة ما فيهاش ضربه تما. هذوك هما الشاصي، هذوك الحوتات اللي مشات تضربت لك، راه ما تسوقش الطوموبيل مرتاح، ديما الطوموبيل كتجر، عمرها تمشي لك نيشان، كدير مشاكل، تبقى تاكل لك الرويد كذا. اصلا هو عيب، يعني كونها مضروبة راه عيب كبير صافي، يعني الطوموبيل حتى القيمة ديالها كطيح. هذا هو الواحد باش يكون عارف اش كيدير. هادشي اللي بان لي دابا. المهم الواحد يضرب على الحوتات والشاصيات هادوك. غادا انت اللور هنا كما قلت لكم، الباب حالو ساهل كما قلت لك داك النهار. الباب الا مشى كاع تقاس لك الباب، كتحيد باب، تمشي تشري الباب من la ferraille وتركب كاع هذاك ال garniture ديالك راه يركب. ولكن هادي كاع دير فيها، لا تهرست لك هادي ولا ضربت لك هاد الطولة ديال الطوموبيل ولا القدام، ما عندك كي دير فيه، صعيب. الطوموبيل هذيك هي الطوموبيل، كتضرب الطوموبيل ما عندهاش حل، ولكن لا تضرب الباب راه عنده الحل. ولهذا ركزوا مع هاد العظم ديال الطوموبيل، هذاك العظم الشاصي هو اللي وريتكم، وهذا العظم هذا هو الهيكل، يعني الهيكل ديال الطوموبيل هو المهم. باب ماشي مشكل، الموتور حتى هو طبعا مهم، حتى الموتور عنده الحل، تقدر تحيد موتور تجيب موتور، ولكن المهم عندي هو الشاصي وداك الهيكل ديال السيارة ما يكونش مضروب. الطوموبيل راه وريتك داك النهار كتحل من هنا، الا بالك داك ال fumage البيض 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 بحال واحد كيكمي بيض، هذاك راه السواقم بداو كيتحلوا، السواقم كيتحلوا كيبداو يخرجوا داك الدخان الابيض من تما ولا من القفاله الاخرى. الموتور ما كيبقاش يتيري مزيان، كيولي ياكل الزيت كذا. الساقمه الا تحلت الساقمه راه كيبداو المشاكل، ولهذا الواحد يعرف كيفاش يتصرف في هذه الحالة. البنوات كما قلت لكم راه حالهم ساهل، يعني pneu راه تقدر تبدل pneu تجيب pneu. ال pneu فاش ينفعنا؟ يقدر ينفعنا غير فمن كان كيتاكل من واحد الجهة وواحد الجهة ما كتاكلش، كيدخل لك الشك. علاش ال pneu كيتكال من هنا؟ اما الطوموبيل كتجر، اما كاين شي مشكلة في ال amortisseur ات، اما شي لعيبه، اما triangle حتى هي كتدخل لك الشك. ولكن على العموم الا كان الهيكل مزيان وداك الشيء راه مزيان. طلب الله تعالى التوفيق لنا ولكم، والله يسهل امرنا وامركم. عادل اوطو راه جا قدام جامع بدر، قدام جامع بدر بالضبط، الباب مقابل مع الباب. اللي بغى شي حاجة سي استفسار مرحبا، انا نخليكم التليفون ديالي، اللي بغى شي معلومة مرحبا به.